السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نهضروا على جي ال سي بي سي بي. هذا جي ال سي بي سي بي هو فابريكون تاع سيركوي امبريمي في لاشين. صح عندنا هذا هو السيت تاعو اللي رانا فيه. سيت يشبه لي سيت الاخرين. هنا نشوفوا لي بلي واش يبروبوزيو هما لي فورمول عندهم، خاطش عندهم دي سوام، يعني سوام رخيصة جدا. مثلا هنايا عندنا تو لاير دو كوش سيركوي امبريمي دوبل فاس. عندنا 10 تاع لي سيركوي امبريمي $2. موشن لا طاي تاعهم تكون اقل من 10 على 10 سنتيم. يخدموا حتى السيكوش، يخدموا ثاني ستنسيل برينتر. انا كومونديت عليهم، عندي دو بروجي كي كملتهم بعثهم لهم. راح نشوفوا الطريقه كيفاش تكمونديو السيركوي امبريمي هنا في السيت تاعهم، ومن بعد نشوفوا نهضروا على لا كاليتي تاع السيركوي امبريمي تاعهم. هنا مثلا نكليكيو في كودنا، راح تجينا هذا الصفحه هذه. هنايا نخيروا لي بارامتر اللي متعلقين بالبروجي تاعنا، المشروع تاعنا. مثلا اول حاجه هي نجيو لهنايا نكليكيو في هذا البوطون هنايا اد يور جيربر فايل. هنايا نجيبوا نحوسوا على الفيشي تاعنا، الفيشي جيربر، ونابلوديوهم نطلعوهم من هنايا. يطلعوا اوتوماتيكمون. كي يطلعوا نكملوا نكومبليتيو هنايا المعلومات هذوما. هنايا عندنا لو نوم دو كوش، شحال من كوش، سامبل فاس، دوبل فاس، ولا حتى سي كوش. هنا عندنا الديمونسيون تاع السيركوي امبريمي تاعنا. كي نطلعوا لي فيشي جيربر هنايا الديمونسيون يجيو من بعد اوتوماتيك. هنا ما نديرهمش حنايا مانيوال، يجيو هما اوتوماتيك على حسب الفيشي اللي طلع عليه. بعد لا كونتيتي شحال، هنايا مثلا 10 ولا 5 ولا شحال اللي نحبوا. بعد نشوفوا ثانيك على حسب واش نبدلو هنايا لي بارامتر. نشوفوا هنايا السعر شحال هو. هنا دوكا راهو $2. مثلا نكون نبدلو امور اخرى، مثلا كيما نقولوا كات كوش، شوفوا هنا تولي $32. دونك هنا نشوفوا لي بلي شغل لي بري راهم مديورين باش يعني كثرتها، باش اغلب الاحيان لي سيركوي امبريمي يكونوا دبلو فاس تو لاير. وهنا هنايا نخيروا لا كونتيتي. هنايا الثيكنس بي سي بي هو ليبيسور تاع سيركوي امبريمي اون جينيرال 1.6. لا كولور تاع السولدر ماسك هي لا كولور هذيك اللي نشوفوها الخضراء ولا اللي هي. هنايا راه مخير بار ديفو جرين. نشوفوا لو كان نبدلوا لا كولور تتبدل. هنا السعر يتبدل. نشوف مثلا لو كان نسيليكسيونيو الاحمر تطلع $11. لو كان نديروا الاصفر كيف كيف، الزرق كيف كيف، الابيض كيف كيف، والكحل اسود $18. الكحل هو الغالي كامل. هذوما كامل سمه واحده $11، والرخيص كامل هو الاخضر. عندنا الفينيسيون تاع كويفر، سيرفاس فينيش. هنا عندنا هاسل، وعندنا ليد فري هاسل سون بلان. وهنا عندنا انيك جولد بلايتينغ. دونك انا خيرت هاسل. ليبيسور تاع كويفر 0.35 ميكرون، هذه هي الدوبل 0.70 ميكرون. 0.35 هو ليبيسور ستاندار. جولد فينجر ما عندناش. ماتيريو تاع سيركوي امبريمي سبستان اف ار 4 ستاندار 140 دوغري. بانل باي جي ال سي بي سي بي درت نو. حنا نبعثوا لهم ومن بعد هما يدبروا يصرهم كيفاش يديروه في البانل. وشحال كاين من الديزاين. دونك انا عندي دو بروجي، عندي واحد صغير وواحد كبير. دوك نشوفهم بعثتهم. تعمر كومبليتي هاد لا ليست، من بعد دير هنايا سيف تو كارت. هنايا يجيب لك التوتال، وانا ندير سيف تو كارت. بعد الا عندك واحد اخر تعاود ترجع نفس الشيء، تعاود تطلع الفيشي جابه هنايا، تعاود تعمر كامل لي زانفورماسيون اللي يساعدونا كيف كيف دير سيف تو كارت. انا ما درتها من قبل، ودوك باش نروح ديريكت نشوف واش طلعت الكونت تاعي. هي من المفروض نورمالمون اول حاجه نديروها هي لوغ ان، تدخل تلوغي ومن بعد باش تعمر هاد لا ليست. انا دوكا
ها هو الكونت تاعي. دونك نروح نشوف الكونت تاعي واش راه كاين. بون هذا خاص لي زوبيراسيون اللي ديجا درتهم، لي بروجي اللي كومونديتهم ها وراهم، من بعد يوليو يجيوك هكذايا كي تعمر هذوك لي زانفورماسيون وتكليكي في اوردر، بعد يجيب لك لي بروجي تاعك هنا وراهم. هنا عندك ابيرسي على سيركوي امبريمي، انا نشوفو فيه ها وراهو سيركوي امبريمي ابيرسي شباب وكلش، عطيك كاع لي ديتاي كيفاش راح يخرج السيركوي امبريمي تاعك. وهنايا ثانيك الدوزيام بروجي، كاين دو بروجي هنايا كومونديتهم في زوج صح. هنايا هذايا هنا كومونديت 10 كونتيتي 10 هاي نشوفوا هنايا كاد 10 لي سيركوي امبريمي يجاو ب 11 دولار. علاه جاو 11 دولار؟ على خاطش لا كولور تاع السولدر ماسك ماشي خضراء، هنا خيطتها انا بيضاء، انا بالعاني درتها بيضاء باش نشوف الفرق في لا كاليتي ونكومباري ما بين لي كولور. هنا خيطت بيضاء على هذيك جاو 11 دولار. هذا البروجي هذا في السيركوي امبريمي هنا لي ديمونسيون يفوتوا 10 بار 10، دونك لي بري يتبدلوا. هنا كومونديت 5 برك لي سيركوي امبريمي والبري جا 21 دولار. لا كولور تاع سيركوي امبريمي هنايا هذوما كومونديتهم لا كولور تاع سولدر ماسك هي حمراء. دونك نشوفوا اللي بلي عندهم لي ديلي تاع الفابريكاسيون يعني ما رابيد بزاف، رابيد يعني ما تصورش هما ما نشافونيش دايرين اللي بلي ديلي فابريكاسيون 72 ساعه. 72 ساعه هي في الحقيقه ما توصلش 72 ساعه كي نشوفوا، خاطر يعطيوك لي ديتاي. ها مثلا هنا يعطيوك لي ديتاي برودكشن بروغريس، تكليكي هنايا يعطيك كامل لي ديتاي من اللي بداو البروجي حتى كملوه شحال داروا فيه وقت. هنا نشوفوا اللي بلي كومونديت في لو 6 اوت، لو 7 اوت كان خلاص كلش. تحسبها تقريبا تجي واحد 30 ساعه، هما يقولوا 72 ساعه وهي هنايا واحد 30 ساعه، يعني اقل من 48 ساعه، اقل من يومين، اقل بزاف من واش يقولوا هما 72 ساعه، يعني شيء ما تصدقوش. وهذه بلاكه كبيره ماهيش صغيره، هذه شويه صغيره عليها. المهم كيف كيف هنايا ثاني كيف يجبد لك لي ديتاي تاع لي زوبيراسيون اللي داروهم هما وانت كملوا، وانت بداو وانت كملوا صح. جاني توتال 32 دولار هاهم، ومع الشيبينج هنا دي اتش ال، الدي اتش ال يجيو 49 دولار، يعني 50 دولار هي غير شيبينج، والفابريكاسيون 32 دولار تقريبا يجي كلش. ها هو تقريبا شي تقريبا يعني بالضبط 88 دولار ونص. ها شحال كلش جا بالشيبينج. يعني عندنا واحد اليومين نقولوا تقريبا باش خدموا سيركوي امبريمي، وثاني كشيبينج ثاني كان رابيد يعني قل من المتوقع. واش كانوا هما نهار تبدا تراكي في السيركوي امبريمي تاعك السلعه تاعك، يقول لك يستيميها لك وين توصل لعندك، والسلعه وصلت قبل ما كان متوقع. يعني هذا كلش جاو عندي 10 سيركوي امبريمي من هذايا، وعندي 5 سيركوي امبريمي من هذايا بالشيبين كلش 82 دولار. نديرو واحد يومين تقريبا باش خدموهم، وواحد 3 ايام باش وصلوا من شنجن، بعد نروحوا هونغ كونغ، من بعد الالمان، من بعد يروحوا لفرنسا، بعد باش يجيو للجزائر. يعني المدة تاع الشحن كانت تقريبا واحد 3 ايام هكذا كلش، يعني 5 ايام كلش، يعني ماهيش مدة قصيرة جدا. تكومونديت دي بروتوتيب ملي يخدموا حتى يوصلوا عندك 5 ايام، يعني هذه قصيرة جدا. والسعر السعر نشوفوا فيه بلي السعر لا يقارن. كي نعاودو نرجعوا لهنايا نشوفوا هذه لا فورمول. لو كان مثلا نكومونديو سيركوي امبريمي 10 سيركوي امبريمي ولا ديمونسيون تاعهم تكون قل من 10 سنتيم على 10 سنتيم، 2 دولار. 2 دولار وشنو هي والو كاع. 2 دولار يعني ماهيش ما يعني صعيب باش تقارن مع دي فابريكون وحد اخرين، يعني عندهم لي بري امباتابل صح. دوكا تبقى لنا نروحو نشوفو لا كاليتي. اسكو لا كاليتي هي في المستوى المطلوب، خاطش بزاف يقول لك حاجه رخيصه يعني ما تسناش حاجه كبيره منها. نروحو نشوفو السلعه هذه كيفاش دايره. شوفوا الكول اللي جا كما ديال شير
الحقيقة حليتهم من قبل، نوريكم كيفاش يعني وصلت كيفاش وصلت. ها مراهم عندنا هنايا هذا الموديل الصغير، وهنايا عندنا هذا السيركوي امبريمي الكبير. نبداو بالصغير هذايا، شوفوه زوميو شويه باش نشوفو تبان لنا لا كاليتي. ما نشاف لا تبان لنا هكذايا خير ولا هذايا. دونك هذايا السيركوي امبريمي صغير. هنا السولدر ماسك تاعو بيض، دونك لا سيريغرافي تجي كحله. عندنا هنايا هنايا لا بلاك الكبيره. هنايا السولدر ماسك جاي احمر ولا سيريغرافي تجي بيضا، سي نورمال. دونك نشوفو لا كولور شابه تاع السولدر ماسك احمر. نشوفو بلي لا كاليتي تبان مليحه. نزيدو نشوفو نسيو نديرو اون لوب نشوفو التفاصيل الخير بأون لوب. نسيو نحاول نشوف لا تبان مليح هكذا ولا مثلا هكذايا. هكذا شوفوا لي ديتاي تاع الفابريكاسيون. راح ندير بالك دي فوتو اوت ريزوليسيون نصورهم نديرهم نحطهم في البلوك تاعك وتصيبهم ثما باش تحبوا تشوفوا لا كاليتي لي ديتاي تاع لا كاليتي كيفاش دايره. دونك هنايا نلاحظوا كاين واحد الفرق ما بين هذا لا بلاك هذيا اللي هي حمراء ولا لا سيريغرافي جايه بيضاء، وكاين فرق ما بين هذه ثانيك لا بلاك الاخرى اللي هي بيضاء ولا سيريغرافي جايه كحله. الفرق هو في لا كاليتي تاع لا سيريغرافي. السولدر ماسك ما كاش فرق يعني في لا كاليتي ما عدا اللون حاجه باينه، هذا ابيض والاخر احمر. لكن في لا كاليتي تاع هنا نشوف باغ اكزومبل لا ريفيرونس تاع لي كومبوزون الصغيره هذيك باغ اكزومبل دي 1 دي 2 هذا الامور. هذا ريفيرونس تاع لي كومبوزون نشوفوهم باللي هنايا ما يبانوش مليح كيما يبانو في الحمراء لا سيركوي امبريمي الاخر. هنا يبانو شغل شويه يبانو مدرجين. علاه هنا تبان في هذه تبان لا كاليتي خير، هنايا تبان لا كاليتي خير في هذه. باغ اكزومبل هنا لي ريفيرونس كي نشوفوهم نقراوهم بوضوح ويجي لا كاليتي تاعهم شابه ويجي نيت وكلش. هذا راجع للطريقه تاع الامبريسيون. هنايا هذا البلاكام لا سيريغرافي تاعها مخدومه بماشينه يعيطولها انك جيت برينتر، يعني امبريسيون جي دونكر كيما الامبريسيون جي دونكر تاع اللي امبريميو بها اي امبريمونت في عندي تمبريمي بها ان دوكيومون. هنا تمبريمي لونكر هذايا سبيسيال وهي ماشينه سبيسيال حقيقه ماشينه كبيره تمبريميو بها لي ريفيرونس هذوما تاع لي كومبوزون. الاخرى لا هذه ماهيش مخدومه بهذيك الطريقه، هذه مخدومه بلا سيريغرافي. دونك لا سيريغرافي طريقه معروفه اللي يستعملوها بزاف في السيركوي امبريمي باش يخدموا لي سيري كامل يخدموهم بلا سيريغرافي. لا سيريغرافي مخدومه بطريقه لا سيريغرافي يعني بلا سوا و طريقه تاع لا سيريغرافي تعطينا لا كاليتي مليحه. باش كي تكون الامور صغيره مثلا دي ريفيرونس صغار ولا توليو يبانو واحد لي بوين. هذوك لي بوين في الحقيقه هما انت ما تعرف لا ريزوليسيون تاع لا صوا اللي خادمين بها.
دونك تشوف لا كاليتي كي تكون لي ريفيرونس صغار بزاف، لا كاليتي شغل تبان لك شويه ناقصه. هي في لي سيري كامل يخدموا بهذه الطريقه هذه. في لي بروتوتيب يخدموا بهذه الطريقه، يخدموا بالامبرسيون جي دونك. على خاطر الامبرسيون جي دونك هذه الماشينه فيها ماشينه وتسوى غاليه، ما لا هذه يخليوها طريقه غير لي بروتوتيب اون جينيرال، يخليوها غير لي بروتوتيب برك. على هذيك تشوف لا كاليتي هنايا شابه. خاطر الطريقه هذه تاع الامبرسيون تاع لي ريفيرونس هنا، الطريقه هذه غاليه على لا سيريغرافي، يستعملوا لا سيريغرافي على اللي ما تنقامش الطريقه هذيك يعني رخيصه. هذه الفرق بيناتهم. ابار سا كلش لاباس. نشوفوا ثاني نلاحظوا لي باللي في ليفيا ما نش عارف يبان لكم هنا في الصوره ما شكيتش يبانوا، لازم لي ندير دي فوتو اوت ريزوليسيون يبانوا. ليفيا كامل مسونطريين مليح، يعني البيرساج في وسط الفيا مسونطري اكزاكتومون كيما لازم الحال، يعني ماهوش ديكالي ولا مسونطري اكزاكتومون بارفيتمون في السونتر. وكاين اللي يجي ديكالاج في السولدر ماسك ما يبانش حاجه خفيفه، يعني هذه ماشي حتى تضر بالفونكسيونمون تاع لا بلاك ولا. هذه هي دونك يعني لا كاليتي ما عندنا ما نهضروا فيها. لا كاليتي توب بور دي بروتوتيب ولا بور دي سيري. لا كاليتي هايله. واش يعني كي توليو نشوفوا نقارنوا يعني ما بين السومه وما بين لا كاليتي، يعني انا راني ساتيسفي، يعني ساتيسفي، يعني ما كاش واش تزيد تخير ما خير من هذه لا كاليتي هذه. فوق هذه ما عندكش واش تزيد تخير، زيد بزياده السومه يعني معقوله جدا. انا راهي في بالي مام حتى عندي دي سيري نخدمهم بالك ما نعرف شحال بالك 500 ولا 1000 ولا دي بلاك ولا راح نخدمهم ان شاء الله، نخدمهم عند جي ال سي بي سي بي. خاطر راني شفت لا كاليتي وحتى يعني السومه معقوله جدا. نعاودو نرجعو نشوفو هنايا، نهضروا دركا شويه على هذه الشركه اللي هي جي ال سي بي سي بي. نشوفوا هنا في السيت عندهم يخدموا اللي يخدموا سيركو امبريمي دوبل تو لاير، دوبل فاس، كات كوش، سي كوش، ستانسيل ثاني كي يخدموه. المهم كي نكونوا في السيت هذا تاعهم يعني نشوفوا هنايا حاطين شغل دي زيشونتيون الخدمه تاعهم. كاين الناس اللي ما شاف لهم هذا شركه هي اللي حطتهم ولا الناس هما اللي حطوهم مانيش عارف. المهم السيت هذا يشبه اي سيت تاع فابريكون واحد اخر شينوي يخدم سيركو امبريمي، تقريبا كامل يتشابهوا. بصح انسان يتساءل احيانا، واحد يقول هذه الشركه هذه بالك هي شركه بسيطه صغيره ماهيش يعني شركه كبيره ولا. يعني من خلال السيت هذا ما تنجمش تعرف حجم الشركه، حجم تاع الشركه ما تنجمش تعرفه. يعني تشوف غير هنايا امور حاطين شويه معلومات، لكن ما تنجمش تعرف هل هذه شركه كبيره ولا صغيره ولا. حبيت نعرف انا على شويه اكثر على الشركه هذه، ومن بعد يعني بانت الامور اللي بلي هذه الشركه شركه كبيره. يعني اللي يحب يشوف حجم الشركه هذه يروح اليوتيوب ويدير جي ال سي بي سي بي ويشوف الفيديو هذا الاول هذايا انسايد هيوج بي سي بي فاكتوري ان تشاينا. هذا راح للشركه هذه ودخل وشاف وصور كامل يعني تفاصيل تاع كيف يتم تصنيع السيركو امبريمي هذوما. تعطيك نظرة على الشركة هذه، وهي شركة كبيرة. هما عندهم ربعة أماكن وين يصنعوا السيركو امبريمي في لاشين. كاين 3 ويخدموا السيركو امبريمي اون سيري ستادير برودكشن، وكاين يوزين وحدة مصنع واحد مخصص غير لي بروتوتيب.
ثلاث مصانع للسيري ومصنع للبروتوتيب، وتشوف باللي يعني شركة كبيرة. هذه هي واش حبيت نقول على الشركة. وثاني تشوف بلي هذه الشركة يعني هي منظمة لجروب. جروب هذا اللي هو كي نجيو لهنايا حنا ماهمش حاطين تفاصيل، حنا حاطين هذو ما حاطين هنايا التفاصيل هما تاع التصنيع اللي يعني لي نورم اللي يخدموا بهم، لي هذوما كل فابريكون تاع سيركو امبريمي يحط هذا المعلومات هذوما. تهم اللي يخدم سيركو امبريمي باش كي يجي يكوموندي سيركو امبريمي يعرف يعني ما يديباسيش لي كاباسيتي تاع المصنع هذا. المهم حاجه اللي ننبه ليها هي انه شوفوا رانا هنا في السيت تاع جي ال سي بي سي بي، وبعد نجيو هنا لتحت نصيبو ايزي اي دي. يعني ما تفهمش واش جاب ايزي دي لهنا. ومن بعد فهمت اللي باللي هذا ايزي اي دي اللي درنا عليه خطره فيديو اللي هما عندهم لوجيسيال اللي يخدموا به شيما وسيركو امبريمي الروتاج تاع سيركو امبريمي. وكاين الشركه هذه اللي اسمها ال سي اس سي وجي ال سي بي سي بي، هذوما كامل تابعين نفس الجروب. هاهم راهم هنا ال سي اس سي اللي هو هذايا شغل دي جي كي ولا ماوزر ولا يبيعوا الكومبوزون. وثانيك عندهم ايزي اي دي اي باش يخدموا سيركو امبريمي، ماشي يخدموا يعني تصميم سيركو امبريمي روتاج وشيما. وثاني كاين اللي يخدم سيركو امبريمي هو جي ال سي بي سي بي. هذوما كامل جروب واحد، هذوما كامل شركه واحده. معناتها النهار اللي تجي هنايا عند ايزي اي دي اي وتخدم سيركو امبريمي تاعك وتروتيه ومن بعد تكموندي سيركو امبريمي كيما وريتكم خطره، تكموندي سيركو امبريمي عند ايزي اي دي اي، سيركو امبريمي هذاك راح يخدم عند جي ال سي بي سي بي، لاخاطش هما نفس الجروب. يعني كل واحد حاكم قاسمين على ثلاثه، مقسومين على ثلاثه، كل واحد حاكم حاجه. هذا لوجيسيال تاع سيركو امبريمي، هذا فابريكاسيون تاع سيركو امبريمي، وهذوما يبيعوا لي كومبوزون. هذا هو يعني جروب كبير. وغير هذه جي ال سي بي سي بي وحدها برك هذه فيها عندهم 4 مصانع، 3 كما قلت لكم تاع السيري وحده تاع وحده مصنع لي بروتوتيب. يعني جروب كبير هذوما كامل مع بعض. يعني بس تشوفوا يعني هنايا باللي ماهيش شركه صغيره ولا قال جماعه صغيره ولا هم كيما بداو. هما بداو في 2006، هذوما جي ال سي بي سي بي بداو في 2006. هذه هي. هذو معلومات يعني حبيت نضيفها باش تعرفوا الشركه هذه واش تكون ومع من تخدم وكيفاش. هذه هي. نظن نحبسوا هنا يعني. وعلى حسب ما شفت اللي يحب يخدم سيركو امبريمي ما يترددش ويكموندي سيركو امبريمي تاعو عند جي ال سي بي سي بي. انا نقام لي انا ما خلصت حتى دورو، انا ما خلصت والو، انا هما اللي خلصوا يعني باش ندير لهم الفيديو هذايا. هما خلصوا يعني كلش جات كما شفنا 82 دولار 82 دولار 50 دولار تاع الشيبينغ، والباقيه واحد 32 دولار هذيك حق سيركو امبريمي. يعني لو كان واحد لو كان يعني من ناحيه الشيبينغ يعني خيرت شيبينغ نورمال عادي يعني مع لابوست راح يطول باش توصل السيركو امبريمي تاعك، راح يطول باش يوصل، لكن راح تنقص بزاف دراهم. مثلا لو كان عندك غير انسل يعني مشروع واحد انسل بروجي وكمونديتو، وكان البروجي هذاك السيركو امبريمي تاعك صغير على 10/10 راح ينقام لك 2 دولار اللي هو هذايا 10 سيركو امبريمي قل من 10/10 سنتيم راح ينقام لك 2 دولار. وزيد لها حق الشيبينغ الا كان مع لابوست وقيلا راح تكون واحد 2 دولار ولا 2.5 ولا يعني راح يكون كلش 5 دولار، يعني راح تنقص دراهم كبار، راح تخسر في الوقت، راح يطول السيركو امبريمي باش يجي، بصح راح تنقص دراهم كبار وراح تحصل على سيركو امبريمي يعني من جودة عالية. هذه هي يعني اللي يحب يكموندي بروتوتيب ولا ما يترددش يكموندي، لا كاليتي هايلة والسعر معقول جدا. هذه هي. نحبس هنا ونتلاقاو ان شاء الله المره الجايه في فيديو اخر مع موضوع اخر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.